كويتي ابي الشعر كويتي. يا محل المسراح مع طرة النور. أيوة. من قبل خيط الشمس يبدي شعاع. وفوق الشجر تسمع تسابيح لطيور. وحميمة البر ترقب الشمس ساعة. في رفجة ما فيهم اللي بها قصور. ربع تربوا على الكرم والشجاعة. ليجا لزوم ما يصفون بالدور. كل بذل مجهود قدر استطاعة. كل واحد فيهم مجرب ومخبور. ما جاور الشيطان بخوة رباعة. ما يهدرون الدم والدين مجبور وحب الوطن ما يسمحون انتزاعه. لغاب صاحبهم ترى الزين معذور. ويبكون لما شيعوا في وداع. خل الشوازن والفشك معهم صقور. وحمام لي صار الطيور بجواعه. موترك جيب خلفه العفش مجرور. يسوقه اللي خاف ربه وطاعه. وجمسن محمل كلها عيوش وتمور. هو من وتلي مات قلبه وباعه. تنزل بروض توه اليوم ممطور. والغيم عقب الشمس تم انقشاعه. حتى الرمل تشم له ريحة عطور. والأرض خضراء كنا فيها زراعة. وشق الشعر هو عن البرد مستور. وبيت من البصمان جديد شراعه. ومعك طلي ما يبي ضرب ساطور. إذا ذبحته علق من كراعه. وحسب صيله والمعاليج على الفور. ومن طعمه الجوعان ياكل صباعه. واحنا بنعمه صح لسانه حمد وشكور. وحفظ الصلاه الخمس ويا الجماعه. وقوري الزعتر والرياحين مسطور. واشرب حليب النوق ابيض نصاعه. من عقب هذا ما تبي طب دكتور. كانك مريض صار عندك مناعه. يا ربي صلي على النبي صاحب النور. يوم اللوه والحوض يوم الشفاعه وسلامتك. صح لسانك صح لسانك صح لسانك طال عمرك.